السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات قناة دبري وفري مع شيماء. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. طبعا كلنا خلاص زهقنا من الكحك والبسكوت والبيتيفور والغريبة والكلام ده كله، عايزين تغيير بقى. والنهاردة جايين بالجديد، هنعمل مع بعض النهاردة كيكة حلوة جدا جدا، تغيير عن الكحك والبسكوت شوية. وكمان الكيكة وحشتنا قوي قوي، طول شهر رمضان ما عملناش كيكة، فقلت اعمل النهارده كيكه بثلاث طبقات، كل طبقة أحلى من الطبقة اللي بعديها، بجد يعني جميلة جدا واقتصادية جدا. ببيضة واحدة بس تقدري تعملي الكيكة دي وتطلعي أحلى نتيجة زي ما انتم شايفين كده. فيلا بينا ندخل على الفيديو عشان نعرف الطريقة والمقادير. بس قبل ما ندخل على الفيديو حابة أطلب منكم تعملوا لايك وشير واشتراك للقناة. يلا بينا نسمي الله ونشوف أول طبقة معانا عبارة عن ايه. احنا معانا هنا طبقة الكيك هي اول طبقة، وزي ما قلت لكم انا هستخدم فيها بيضة واحدة بس. والبيضة طبعا لازم تكون بدرجة حرارة المطبخ مش بدرجة حرارة التلاجة. هحط عليها نقطتين من الفانيليا السايلة، او لو عندك بودرة حطي. وهحط كمان 5 معالق من السكر. وهنبدأ نقلب بالمضرب اليدوي كده، لا هنحتاج لمضرب كهرباء ولا عجان ولا اي حاجة. بايدك كده بالمضرب اليدوي هتبدأي تضربي السكر مع البيضة كويس جدا لحد ما يمتزجوا مع بعض والسكر يدوب ولون البيضة معايا يبقى لونه فاتح زي ما انتم شايفين كده. بعد كده هحط 5 معالق من الزيت. طبعا الكيكة اللي احنا هنعملها دي اسمها كيكة ال5 معالق، بتبقى بيضة واحدة وكل المقادير اللي فيها 5 معالق بس. حطينا 5 معالق من السكر وهنحطينا كمان 5 معالق من الزيت، وهنحط دلوقتي 5 معالق من الحليب. وهبدأ دلوقتي كده احط كمان رشة من الملح ومعلقة كبيرة من الخل. وابدأي كده قلبي كله مع بعضه، امزجي كله مع بعضه كده لحد ما ما ينضربوا مع بعض كويس كلهم مع بعض. وشوف هنحط ايه تاني كمان بعد كده. معايا كمان هنا 5 معالق كبار من الدقيق. هنبدأ دلوقتي ننخلهم زي ما انتم شايفين. يعني اللي متابعني عارف ان انا بحب دايما انخل الدقيق وخاصة بتاع الكيك عشان يدخله هوا كده ويخليه ايه حلو وهش. ومعايا كمان معلقة صغيرة من البيكنج باودر. وهنبدأ نخلط المكونات الجافة مع المكونات السائلة لحد ما يمتزجوا مع بعض. وهتشوفوا دلوقتي أحلى كيكة هتطلع معانا إن شاء الله بالمقادير البسيطة اللي انتوا شايفينها دي. جبت بعد كده القالب اللي أنا هشتغل فيه ده تقريبا قالب بايركس حوالي 25 في 25. لو عايزة تستخدمي قالب مدور مفيش مشكلة، أو صينية مدورة أيا كان الصينية اللي عندك. بس حاولي ان انتي تكون لو هتستخدمي صينية مدورة هتكون مقاس 24. تمام كده. هنبدأ دلوقتي بعد ما دهنتها بدهنة من الزيت زي ما انتم شايفين، نزلت عليها بالكيكة وهحطها دلوقتي في فرن سخن على درجة حرارة 180 على الرف الوسط. هتقعد معايا حوالي تلت ساعة، لان طبعا الطبقة بتاعة الكيك صغيرة جدا. هنشغل الشواية في الاخر خالص عشان تاخد اللون اللي انتم شايفينه ده. يعني احنا الاول نشغل من تحت وبعد كده هنشغل من فوق. هنسيبها بقى تبرد ونشوف الطبقة اللي بعد كده عبارة عن ايه. انا معايا الطبقة اللي بعد كده عبارة عن 3 كوبايات من الحليب زي ما انتم شايفين كده، وحطيت عليهم 4 معالق من السكر. وطبعا على حسب الرغبة السكر هنا ممكن تزودي وممكن تقللي. معايا كمان 4 معالق كبار من النشا. تمام. هنبدأ بقى نقلب المكونات الأول كده على البارد، النشا مع السكر مع الحليب لحد ما يمتزجوا مع بعض كويس جدا. وبعد كده هناخده مع بعض على النار بقى نفضل نقلب فيه لحد ما يتقل معايا الطبقة دي وتكون لي كريمة حلوة كده وتقيلة. اهو زي ما انتم شايفين ابتدت تطلع فقاقيع كده وخلاص وتقلت معايا. في المرحلة دي هحط نقطتين من الفانيليا، وكمان هحط معلقة كبيرة من الزبدة. ولو ما عندكيش زبدة ممكن تحطي سمنة، لو ما عندكيش لا ده ولا ده خلاص ممكن تستغني عنهم هما الاتنين مفيش مشكلة. بعد كده شلتهم من على النار اول ما بدأت الزبدة تسيح معايا، وحطيت بقى معلقة سوري انا اسفة علبة من الزبادي. الزبادي هنا بيديها طعم جميل جدا جدا للكريمة دي، وبيخلي قوامها مظبوط جدا. احنا متقلين الكريمة في الاول علشان خاطر عارفة عاملة حسابي ان انا هحط علبة الزبادي دي، فعلشان كده طلعت معايا قوامها مظبوط جدا. تمام. علبة الزبادي دي قد ايه؟ مقدارها حوالي 110 جرام. وهنبدأ دلوقتي كده نقلبها كويس جدا مع الكريمة الأولانية لحد ما تمتزج معاها. وبعد كده هبدأ أنزل بيها على الكيكة بتاعتنا. طبعا لازم تستخدمي الكلام ده كله وهي سخنة علشان خاطر تختم معايا على الكيكة وتبقى سطحها مستوي. بعد كده هنيجي للطبقة التالتة. الطبقة التالتة عبارة عن ايه؟ انا معايا هنا كوباية من السكر هحطهم في الحلة كده او في كسرولة او في ايا كان. المهم ان انا عايزة كرمل السكر ده.
كوباية من السكر، وهبدأ أكرملها كده على النار لحد ما توصل للمرحلة اللي انتوا شايفينها دي وتسيح كلها كده. بعد كده هروح جاية نازلة عليها بمعلقة كبيرة من الزبدة، وبرضو الزبدة هنا اختياري، يعني لو ما عندكيش زبدة ممكن تستخدمي سمنة، لو ما عندكيش سمنة ممكن تستغني عن الزبدة وعن السمنة ومفيش مشكلة. هنبدأ الأول أسيحها خالص، وبعد كده أروح جاية نازلة عليها بنص كوباية من المية المغلية اللي لسه نازلة من الكاتل حالا. تمام. طب انا ليه بستخدم ميه مغليه؟ علشان ما تتكتلش معايا الكراميل بتاعي ويدوخني عقبال ما يفك معايا. الميه السخنه بتسهل عليا الموضوع ده. فحاولي كده واحده واحده سيسيها، هتلاقيها بسرعه بسرعه فكت معاكي وبقت جميله جدا، مش هتحتاج بقى وقت معاكي طويل. بعد كده جبت نص كوبايه من الحليب وحطيت عليه معلقه كبيره من النشا وبدات ادوبها كده، وبعد كده اروح جايه نازله بيها على الخليط بتاعنا ده اسهل صوص كراميل وصوص اقتصادي جدا، يعني مش تحتاجي فيه لا كريمه لباني ولا اي حاجه خالص، بجد جميل جدا. ساهل، طعمه تحفه، ولونه كمان جميل جدا. تبداي كده تخلطي كده بمضرب لحد ما يبدا يطلع معايا فقاقيع زي ما انتم شايفين. القوام بتاعه ممتاز جدا لان المقادير بتاعته مظبوطه جدا زي ما انتم شايفين كده. خلاص انا اول ما اطلع فقاقيع طفيت عليه وبدات اصبه كده في بوله واسيبه بقى يبرد معايا شويه. اول ما يبرد هروح جايه نازله عليه او نازله بيه على الطبقه اللي هي بتاعه الكريمه اللي احنا كنا حاطينها على الكيكه، بس طبعا بعد ما بردت تماما علشان ما يختلطوش مع بعض. وهبدا كده واحده واحده اسيس كده الطبقه دي لحد ما تملى السطح كله زي ما انتم شايفين، وادخلها بقى التلاجة لحد ما يبردوا هما التلاتة مع بعض كويس جدا ويتماسكوا مع بعض. وقعدتها بتاع حوالي ساعة أو ساعة ونص. يعني أنا كنت مستعجلة عليها بصراحة فما غيبتهاش قوي، انتي عايزة تقعديها أكتر من كده براحتك. هنبدأ بقى دلوقتي نقطع الكيكة بتاعتنا. أنا قطعت الكيكة هنا على 9 قطع. ممكن انتي عايزة تقللي التقطيعة بتاعتك مفيش مشكلة. بالنسبة للتزيين حبيت ان التزيين يكون بسيط جدا، حطيت شوية من السوداني المجروش في كل قطعة كده أو فوق كل قطعة. يعني ده نوع من انواع التزيين، حابه تحطي كريز، حابه تحطي مكسرات، مش عايزه تحطي حاجه خالص براحتك. هنبدا بقى دلوقتي نطلع واحده كده عشان نشوفها شكلها عامل ازاي. ده كده شكلها بعد ما طلعت. بصوا القطعه جميله جدا ومتماسكه. 3 قطع احلى من بعض زي ما انتم شايفين. الكراميل كان فيه شويه كده سايح، فكان بينزل على الجناب، كان بيغطي الكيكه وبيخلي طعمها جميل جدا. بس كده يا حبايبي، يا رب تكون الكيكه النهارده عجبتكم، ولو عجبتكم هتنسوني بقى في لايك وشير واشتراك للقناه، وهتنسوا تفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد من فيديوهاتي. اشوفكم في فيديو جديد.